مرحبا بك فارس. مرحبا بك. انا خويا فارس désolé راني ما نتفرجش في قديم شويه. عرفت حتى عمري presque 50 سنة تسمع فيا وقديم. لا مازلت صغير، مازلت صغير. اول مرة نقول عمري. تعطيوني 50 سنة؟ لا لا ما يضرب. تعطيوني 50 سنة؟ لا مستحيل ما تعطيونيش. صحيح. donc مانيش متبع الحكاية. صحيح. هي خويا دخلت مدام قالت لي يا شوفوا فارس. والله اقترحت اسمه، قلت علاش ليه عليه تونسي. وزيد اشرف الجمعة، اشرف ولا اميمة؟ الزوز ال production. اميمة عديت له درا شنو طحت مفركس. يا ولدي طفل ضرب ضربه قلبها الدنيا. يا ودي حارقها تعرف معناتها. ما شاء الله عليك. شايف والله التركي شايف. قسمه ونصيب، برنامج قسمه ونصيب. برنامج اسمه قسمه ونصيب، برنامج المفروض برنامج حب، اما فيه كل شيء للحب هو لا محال. هذا كل شيء يعني برنامج حب انك تفركس باش تلقى ال partenaire بتاعك. المفروض تمشي لغادي باش تلقى معناها نفسروا اكثر للفكرة نتاع تحبها وتكملوا حياتكم مع بعضكم. en plus beau gosse الوليد. تبارك الله عليه. تبارك الله عليه والله beau gosse تبارك الله معناتها. ها عايشك معناتها هكا. اش قلت لي؟ قاعد نسمع ورايا. مش قاعد نسمع ورايا. اش قال؟ والله قول. ايوا تقولوا قولوا ولا ما تقولوا؟ يعجبكم هو ولا؟ لا سمعوني ولا؟ حتى الاولاد يتفرجوا. حتى لا الاولاد شنو الاولاد؟ شدوا بداوا يتفرجوا. البنات بداوا يتفرجوا. اي يتفرجوا كلهم. لا بداوا يتفرجوا الاولاد. في الاول كانوا اكثر مشاهدين وبنات. ايوه. بعد ما دخلنا احنا وبالاخص التوانسة اولاد بلادي تحية لهم كبيرة. ولاو يتبعوا وواقفين معايا. يتبعوا بكدا بكدا ويشجعوا فيك زاد. شجعوا فيا برشا وبرشا اولاد من كل الوطن العربي على فكرة. ما فارس 29 سنة اصيل منطقة قصر هلال، قاعد في الدار، كيفاش جاتك فكرة انك تشارك وتلقى ton partenaire كيما نقولوا احنا ولا يعني شريك حياتك؟ كنت قاعد حال live تيك توك كالعادة. اقترحوا علي معناها الناس اللي تتفرج فيه علاش ما تمشيش للبرنامج قسمه ونصيب تجرب تلاقي، خاطر عندي فترة مسكر قلبي على الحب والحاجات هيك. قلت لا يبر علاش لا، خليني نمشي نجرب معناها نقاش غادي بالرسمي حب ولا حاجة باهيه. برامج تحية كبيرة الساعة الناس تفرجوا فينا في قصر هلال. تحية كبيرة وكل ولايات الساحل الكل على بعض. تحية لتونس الكل من شمالها لجنوبها والله. donc مشيت عملت casting، كيفاش صارت العملية نتاع ال casting؟ بعثت لهم على الايميل نتاعهم. عاملين اللي هما déjà عندهم site نتاع الاشتراك. بعثت على اساس قلت مستحيل يقبلوني على فكرة. بعثت حكاية نص النهار، العشية بالضبط جاني message قالوا لي راهو تم قبولك وغدوه باش نعملوا معاك interview. اي OK قلت لهم. كلموني من غدوه مع المخرج والمترجمه، خاطر المخرج تركي ما يحكيش عربي. دوب ما راني قال لي انت لازمتك تجيني في اقرب وقت وتكون من اول المشتركين. وعلاش؟ ما نعرفش، ممكن كمل profil معناها ممكن عجب ال profil نتاعي. في 4 ايام presque الحكاية كل حكاية معناها، في 4 ايام كنت في تركيا وبدينا التصوير في. العائلة ما كانتش رافضه الفكرة، ما قالولكش ليه باش تطلع؟ لا ما كانوش رافضين الفكرة. بربي باش نسالك سؤال، انت المشترك الوحيد اللي دخلت في علاقة مع بنت بلادك، معناتها درتها شقها باش تاخذ بحور وبرور المفروض معناتها حتى باش ينجح في اطار برنامج نتاع يشوف بلاد اخرى، برنامج نقولوا لا نقولوا برنامج نتاع واقع معناتها باش يختار reality show. Normalement تختار بنيه من جنسية اخرى. درت ودر وشديت في التونسية. هاك هو تونسية يا اخي، وفرت عليك. شوف كيفاه ماك تعرف جو التونسية، تعرف كيفاش تاخذ التونسي، نعرف كيفاش نفهموا بعضنا. ولا على فكرة اني كي مشيت لغادي قلت خليني نعيش تجربه جديدة مع طفله معناها من الوطن العربي، فهمت؟ خلينا نشوف الثقافة اخرى حاجة كيما سبحان الله لقيت كان توا فارس يقول القايل توا انتم كي تعرفتوا على بعضكم والكل علاش ما تواصلتش العلاقة مادام ما تفهم كان التونسية؟ ماك تعرف صحة راس التونسية لازم. صحة راس التونسية معناها لازم. انت دوريش على المراة حتى انت ماكش ناقص. ايه يعني مش ناقص بالطبيعة، ما المرة لازم مرة يطيح واحد مرة هي واحد يهز. هيك المفروض ما تفاهمناش peut-être نجم نقول هنا فارس طريقه خروجك من البرنامج كانت شوية ما نعرفش هكا تحس لعبوا لك اللعبة نقولوا احنا بلغتنا الدارجة. لا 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 بالعكس انا لعبت لهم اللعبة. كيفاش؟ بدلوا قانون كامل، هو المفروض تاع برنامج باش يخليوا مشتركين معينين. اي هو المفروض فما finale، في كل finale يصير يطلع طفله وطفل. اي ليلة ال finale نظمنا احنا الحزب نتاعنا، ما صارت احزاب هي. نظمنا الحزب نتاعنا على اساس باش نحضروا معناها شكون باش نصوتوا وشكون باش نطلعوا وكل شيء. اخترنا مشترك باش نطلعوه. في الاخر البرنامج غير القانون، قال اعطيناكم هديه. ايام الخطة ما مشاتش للاخر يظهر. لا هي مشات. لعبوا لك. لا هي الخطة مشات. اسمع، هو في برنامج Loft Story في فرانس 2 نتذكر في 90 في سنوات 2000 صحيح كانت مخدومة الخدمة، كيحبوا يطيروا واحد يطيروا واحد حتى في ستار اكاديمي. صحيح. هي اللعبة كلها شنو هي؟ اللعبة كلها فرجه وصناعة. بالطبيعة صناعة فرجه، وحط فلان مع فلان ويتعادى فلان مع فلتان ونحي فلان. يعني خروجي كان بصراحة كان مفاجاة ريان بصراحة. لا انا طلبت انسحاب. هو طلب الانسحاب. انا طلبت الانسحاب من طالب الانسحاب. لا من اول. علاش؟ بعد ما فزت انا خاطر مشيت لغادي كي juste على علاقة واحدة، معناها مش باش نكثر من العلاقات بطبيعتي حتى في حياتي. يطلبوا منكم تكثروا من العلاقات؟ لا ما يطلبوش من نكثر من العلاقات، ممكن يطلبوا حاجات اخرى. مثلا شو كيما شنو؟ هاي جاني الهول شوية حركات. خسر شيء انت خرجت شوية شنو؟ ممكن شوية حركات رومانسية وانا باش تدار ايه للضرورة التلفزيونية والاخراجيه. شنو ما فهمتش شنو معناه شوية حركات رومانسية؟ معناتها يجي للبنيه يتقرب لها هكا؟ لا لا لا، حاجات رومانسية ممكن اكثر شوية. كيما شنو؟ لا حاجات رومانسية مش نتاع grave لا معناها شوية بوس شوية. ويتعدى فما شكون يعملوا تعدى وبرشا حاجات. قلت لك راني متاخر قديم ويعديو. الحقيقة تصدمت انك سمعت هكا خاطر ما في باليش، حبيتش خاطر ضد مبادئنا العربية، فهمت؟ يعني مفبركه الحكاية ذيك يطلبوا منكم تعملوها مفبركه، معناها ما فماش المشاعر الصحيحة. لا فما المشاعر الصحيحة وفما ممكن المشاعر الصحيحة. الحقيقة ما نعرفش، تشوف زوز ما تعرفش المشاعر نتاعهم صحيحه ولا مش صحيحه، اما هما عندهم هيك الفكرة ان الحب لازم يكون هيك، واحنا ما عندناش التجاوزات الاخلاقية بصراحة. لا اخلاقية، ولا سامحني لا اخلاقية. ما فهمتكش. يعني تجاوزات صارت علاقات مشبوهة، خروج على النص. فاهم؟ اسمعني فارس، انت فاهم اللعبة بكدا. خرجت في اللايفوات وبرشا حكاو قالوا لي صارت برشا تجاوزات. صارت بالطبيعة، هما déjà يعديوا في برشا حاجات. كيما شنو؟ ما نعرفش نجم. اي تنجم تحكي يا ولدي، قول لي تو بيبي بيبي بيبي. بالنسبة للي شفته معناها اني الاكثرية من الموضوع البوس، معناها انه تشوف ضد عاداتنا احنا العربيين. اني واحد من الناس حبوا يفرض علي، قلت لهم لا، قلت لهم وقالوا لي مريق. معناها ينجموا يكونوا عليه هما open mind، لكن العبيد اللي تتفرج و les jeunes اللي يتبعوا معناها من دول العربية. انت طلبوا منك تقبل اشخاص؟ اني طلبوا مني، اني خاطر déjà اول علاقة كانت. طلبوا منك شكون؟ أميمة وقتها مستحيل نعمل حاجة، مستحيل ما تقبلش. برافو بصراحة، برافو يا ساحب شوية غادي، خليني كمل مع فارس راني جاي خاطر.